السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني الكرام، في هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقة كيفاش ديروا الضمانة ديال البونوس ديال 2400 اورو. طريقة سهلة اخواني الكرام، ما عليكم الا يكون عندكم البين ولا السبيد، وغنوريكم كيفاش ديروا الطريقة باش تعمروا الضمانة وترسلوها وحدكم بلا ما تمشيو على الكاف ولا الباترونات. السلام عليكم، معكم كريم ومرحبا بكم في قناة كريم ايت. اخواني الكرام اللي تيشوف الفيديو نتمنى انه يتسجل عندي ويدير لايك للفيديو ويكون ديفيديه مع الاصدقاء ديالو باش توصل المعلومة بزاف تاع الناس. اخواني الكرام، الناس اللي باغا تدفع الدومان ديال البونوس ديال 2400 اورو، الطريقة سهلة اخواني الكرام، ما عليكم الا تدخلوا لجوجل وتكتبوا ايمس كما كتشوفوا وتدخلوا للسيتو ديال النيبس. هذا هو السيتو اخواني الكرام. ملي تدخلوا للسيتو ديال النيبس اخواني الكرام، يا اما تتهبطوا لتحت وكما كتشوفوا هي مكتوبه هنا ايدينيتا كوفيد 19 بونوس 2400 اورو الديكريتو سوستوني 2021. غادي نتوركوا عليها هنا. هو كيدوزكم لهاد الباجينا هذه، باش كيدوزكم لهاد الباجينا باش تدخلوا، يا اما تدخلوا بالبين عندكم الا كان باقي عندكم، ولا السبيد، ولا الكارتا ايدنتيتا الكترونيكا، ولا الكارتا ناسيونال دي سيرفيس. يعني خاص ضروري يكونوا عندكم هاد الحوايج باش تدخلوا اخواني الكرام. انا غادي ندخل دابا. اوكي، كما كتشوفوا اخواني الكرام انا دخلت من الحطه تيديني البلاصه فين كاينه باش تعمر الدوماندا. كما كتشوفوا اخواني الكرام هنا كاتب لي شكون اللي عندهم الحق في هاد لي دينيتا اوني كومبريسيفا ديال 2021، يعني البونص ديال 2400 اورو. كاتب لي بنفينوتو جنتيلي اسيغوراتو con il presente servizio potrà richiedere l'unità unicompressiva 2021 prevista dall'art 10 del decreto 41 del 22 marzo 2021 in favore di lavoratori dipendenti stagionali di settore di turismo e degli stabilimenti termali, lavoratori in somministrazione dei settori del turismo e degli stabilimenti termali, lavoratori dipendenti stagionali appartenenti ai settori diversi da quale del turismo e degli stabilimenti termali, lavoratori in somministrazione appartenenti ai settori diversi da quelli del turismo e degli stabilimenti termali, lavoratori intermittenti, lavoratori autonomi occasionali, lavoratori incaricati alle vendite a domicilio, lavoratori a tempo determinato dei settori del turismo e degli stabilimenti termali, lavoratori dello spettacolo iscritti al fondo pensioni dei lavoratori dello spettacolo con almeno 7 contributi e con un reddito non superiore a 35.000 euro, lavoratori dello spettacolo iscritti al fondo pensioni dei lavoratori dello spettacolo con almeno 30 contributi e con un reddito non superiore a 75.000 euro. اخواني الكرام، جميع هاد الناس راه غاديين يستافدوا من هاد البونوس ديال 2400 اورو. الا كنتو منهم راه عندكم الحق تستافدوا منهم. وهنا كما كتشوفوا الاخوان الكرام كاتبين حتى لتحت نوطا بيني coloro che hanno già beneficiato dell'indennità unicompressiva prevista dall'art 15 البيس ديال 2020. يعني الناس اللي كانوا تستافدوا من هاد ليدينيتا ديال اللي كانت خرجات في الديكريتور ستوري، الناس اللي كانوا تستافدوا من هاد البونوس المره اللي فاتت اخواني الكرام في 2020 في الديكريتور ستوري، راح حتى هاد البونوس غادي يستافدوا منه بلا ما يدفعوا الضمانه. يعني الناس اللي كانت استافدت المره اللي فاتت هاد المره غادي يستافدوا بدون ما يدفعوا الضمانه اخواني الكرام. كما كتشوفوا هنا كاتبين non devono presentare domanda per la nuova identità unicompressiva decreto 41 2021 in quanto quest'ultima verrà erogata direttamente dal NIMS. يعني راه غادي يرسلها لهم النيمس ديريتامنتي. وكاتبين تحت coloro che non hanno presentato domanda per la precedenza identità unicompressiva ديال اكس ديكريتو 137 2020
o che hanno presentato domanda ma risulta essere spenta devono presentare domanda per la nuova identità omnicomprensiva ديكريتو 41 2021. الناس اللي كانوا داروا الدوماندا المرة اللي فاتت وما تقابلاتش منهم والناس اللي مازالوا ما عمرهم داروا دوماندا راه خاصهم يديروا دوماندا يعني جديدة باش يستافدوا من هذا البونوس. وكاتبين تحت si precisa che come definito dall'art 12,1 letto B del decreto 41 2021 la nuova identità omnicomprensiva ed il reddito di emergenza REM per l'anno 2021 sono incompatibili يعني tra di loro. الناس اللي كتشد الريديتو دي emergenza ما غاديش تستافد من هاد الدوماندا ديال 2021 o vi richiesti dallo stesso nucleo familiare. Pertanto qualora il richiedente l'unità appartenenza ad un nucleo familiare titolare di REM tale identità non potrà essere erogata. يعني ولو يكون شي واحد من العائلة ديالكم مستافد من هاد الريم راه هاد البونوس ما غاديش تاخدو. ولتحت إخواني الكرام كاتبين si precisa inoltre che l'indennità potrà essere erogata come importo integrativo del reddito di cittadinanza fino all'ammontare dovuto per la stessa indennità. In tal caso l'indennità sarà corrisposta direttamente per mezzo di reddito di cittadinanza al quale verrà aggiunto un importo fino all'ammontare della stessa indennità. Si precisa che qualora l'importo mensile del reddito di cittadinanza spettante sia superiore a tale indennità il richiedente non riceverà l'integrazione di indennità. إخواني الكرام كاتبين هنا الناس اللي كياخدوا الريديتو دي cittadinanza واستافدوا من هاد البونوس ديال 2400 اورو راه غاديين يدخلوا ليهم هذيك ال 2400 اورو غاديين يقسموها ليهم على حساب الشهور ديال الريديتو دي cittadinanza اللي يعني كل شهر غادي تزادهم شويه حتى يكملوا ال 2400 اورو. وفي حالة إلا كانت كيشدوا الريديتو دي cittadinanza أكثر من هذيك اللي دينيتا اللي غادي راه ما غادينش يعطيوها ليهم مع الريديتو دي cittadinanza. وهنا لتحت كاتبين si ricorda che le domande per la nuova identità omnicomprensiva 2021 possono essere presentate entro il 31 maggio 2021. وإخواني الكرام باش تقدموا الدوماندا غادي نديروا افانتي. هنايا كما كتشوفوا هنا كيطلع لك الكوديتشي فيسكالي ديالك غادي نتعمروا النمره ديال التليفون ديالكم والايميل ديالكم ديروا افانتي كيدوزكم لهاد الباجينا هنايا الثانيه غادي نديروا كروتشيتا على دينيتا اونيكومبريسيفا ديال ديكريتو 41 2021 غادي نحطوا عليها كروتشيتا ولتحت هنا سيليسيوني التيبو دي انديتا دي ريكيدري يعني اوكي. وهنا اخواني الكرام كيسولكم يعني اش من خدمه نتوما خدامين واش لافوراتوري ديبندنتي stagionali settori turismo e stabilimenti termali lavoratori in somministrazione settori turismo e stabilimenti termali يعني اش من خدمه نتوما خدامين كتحطوا اخواني الكرام لافوراتوري اوتونومي اوكازيونالي وغادي تزيدوا لقدام. اوكي هنا اخواني الكرام هاد اللافوراتوري اوتونومي اوكازيونالي كيشرح لك هنايا اشنو كاين يصير لافوراتوري اوتونومي بريفي دي بارتيتا ايفا نون اسكريت ريفورم شارح لك جميع هاد القوانين ديال هاد الناس اللافوراتوري اوتونومي اوكازيونالي. Si precisa che l'identità pari a 2400 potrà essere erogata come importo integrativo del reddito di cittadinanza يعني غادي يزيدوك إلا كنتي تاخذ الريديتو دي cittadinanza غادي يعطيوك مع الريديتو دي cittadinanza. المهم تزيدوا القدام. وهنا إخواني الكرام كاتب لكم موداليتا دي باغامنتو غادي ديروا يعني يا إما أكريديتو sul conto ولا بونيفيكو دوميتشيلياتو يعني يجيك حتى للدار. اما غادي نديروا اكريديت سول كونت غادي نديروا اكريديت سول كونت وعاد تحطوا الايبان اخواني الكرام. بونيفيكو دوميتشيلياتو راه غادي يجيكم حتى للدار وغادي تمشيو تصرفوا. المهم كتزيدوا القدام اخواني الكرام. هنا
خاصكم هنايا تاتشيتيو هاد الديكلاراسيون، يعني بان هذاك الكلام اللي قلتو اليوم صحيح وداك الشيء اللي عمرتو انه صحيح. غادي نديرو عليهم كروتشيتات كاملين. واخواني الكرام، خاص داك الشيء اللي عمرتو يكون صحيح. راه لا مشيتو تا كذبتو عليهم ولا سميتو، راه فيها الحبس وفيها المولطة وفيها مشاكل. يعني الانسان يعمر ويكون متاكد من داك الشيء اللي عمر، ماشي يبدا يكذب. راه مشاو تداروا شي كونترول لقاوكم كتكذبوا، راه منكم الروس. المهم اللي تتزيدوا القدام هنا انفورماسيون على حساب التراتامينتو ديال داتي كتزيدوا القدام. المهم اخواني الكرام، نتوما هاد داتي كتقراوهم، اللي كتقراوهم وتتاكدوا بانه كل شيء صحيح، راه كديروا كونفيرما. ملي كديروا كونفيرما راه كتمشي الدوماندا ديريكت للنيب. ملي كديروا كونفيرما راه كتمشي الدوماندا للنيبس وكطامبيو الريتشي فوتا، وهذيك الساعه راه تتسناو نهاراش يجيكم الخلاص. اما في حاله هنا بغيتي اباندوني، يعني ما متاكدش من داكشي اللي عمرتي وبغيتي ترجع له، راه كدير اباندونا ولا كدير انديترو وراه غادي ترجع. المهم اخواني الكرام، كانت هي هذه الضمانه راه ساهله ما صعيباش بزاف. الناس اللي باغا تعمر ما عليها الا يكون عندها سبيد ولا البين ولا الكارتا ناسيونالي دي سيرفيسي ولا الكارتا ايدينيتا ديجيتالي، راه غادي ندخلوا. المهم اخواني الكرام، وصلنا على نهايه الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش اللايك والاشتراك، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.